دونك نوصلوا هنايا النومنكلاتور ديال لي زانادريد. قلنا عندنا لاسيد ايثانويك، لانادريد كوريسبوندون و لانادريد ايثانويك، يعني عندنا هنايا لاسيد ايثانويك وعندنا هنايا aussi l'acide éthanoïque. Donc à partir de l'acide méthanoïque qui contient un seul carbone. Donc on a RC ou OH. نفس الشيء. إذن dans les conditions de l'expérience bien sûr. Donc ضرورية باش كتإليمي لينا كيحيد لينا هاد الماء. داكو. دونك اشنو تعطينا اذا لا فورمول غتبقى عندنا سي دبليو ليزون او سي اش اذا بلس اش دوزو. دونك هذا كيتسمى انادريد ميثانويك. هذه بحال هادي. دونك هذا تيتسمى الانادريد ميثانويك. دابا نرجع لكم الى عندنا ابارتيغ دو لاسيد ايثانويك، عندنا لاسيد ايثانويك هو هذا، ولاسيد ميثانويك يعني اوليو باش غادي نديرو هذا بحال هذا، لا غادي نديرو مختلفين. مره غادي نشدو لاسيد ايثانويك هذا غنديروه زائد لاسيد ميثانويك اللي هو هذا اللي شفنا دابا. دونك عندنا هنا كونديسيون بيان سور لي كونديسيون ديال ديكسبيريونس اللي هي هذه. داكوغ. دونك اشنو غادي نلقاو؟ غادي نلقاو ليليميناسيون. عندنا هنا ليليميناسيون ديال H2O. دونك هنايا غتكتبوا هاد لي كونديسيون ديكسبيريونس نتوما غتكتبوها هنايا، انا غير كتبتها لكم هنايا حيت ديجا شفناها. دونك غنكتبوا CH3 CO O CH O plus H2O. اذا هاد لابارتي شناهي؟ من جايه من لاسيد ايثانويك وهذه جايه من لاسيد ميثانويك. دونك الاسم وما غنديروش. دونك غنديرو انادريد. دونك دائما لو مو ديال انيدريد كنسبقوها صافي. دونك انيدريد ماذا؟ هذا نتبعو هذا انيدريد ايثانويك ميثانويك انادريد ايثانويك ميثانويك صافي. انادريد ايثانويك ميثانويك هاي يعني انادريد ايثانويك اي ميثانويك. دونك الصيغه ديالو عندنا CH3 CO او سي اش. تري بيان. دابا غادي نشوفوا لي زيستير، لان الموضوع ديال الدرس ديالنا كامل هذا غير غابيل. هادشي راه كله شفتو في السيزيام اني. شفنا لي غروبمون كاملين، لي غروبمون فونكسيونيل في السيزيام اني، كيفاش كنسميو لي كومبوزي كلهم. دابا لوبجيكتيف ديال هذا الدرس ديالنا حنا هنا هو نديرو اون رياكسيون ديستيريفيكاسيون. Donc la réaction d'estérification, c'est-à-dire la formation d'un ester. Donc l'ester هو اللي غادي نتعرفوا عليه دابا، اللي الصيغه ديالو تكتب على هذا الشكل. اذا لا فورماسيون ديال ليستير سو في كتنتج سواء غنديروا التفاعل ديال اسيد زائد كحول كيعطينا استير زائد الماء، او كنديروا انادريد زائد كحول وكيعطينا استير زائد الاسيد كاربوكسيليك صافي. دونك هنايا علاش درنا هاد الغابيل ديال هاد لي كومبوزي كاملين؟ حيت غادي نحتاجوهم في لا رياكسيون ديستيريفيكاسيون. دونك هنا غادي نشوفوا الغابيل ديال لي زيستير. دونك ديفينيسيون: لي زيستير سون دي كومبوزي اورغانيك سو سون جينيرالمون دي ليكيد فولاتيل. اذا طياره قابله يعني فولاتيل كاركتيريزي بار اون اودور اغريابل، يعني كيتميزوا بواحد الرائحه هي الرائحه ديال النكهات هما لي زيستير. نشمو ريحه التفاح البنان اكسيتيرا. دونك هادوك راه سو سون لي زيستير.
Donc la molécule de l'anhydride de l'acide carboxylique contient le groupement fonctionnel suivant. Donc le groupement اللي كيتميزو به لي زيستر هو سي كربون دبل ليزون اكسجين او، وهنايا واحد الجروبمون غاديكال الكيلي، يعني ضروري خاص تكون عندنا هنايا واحد الكربون. داكوغ. دونك هنا لا فورمول بروت جينيرال دي زيستر اي ار سي او او ار بريم. ممكن تكون هاد ار بحال هاد الار، ممكن يكونوا مختلفين. داكوغ. اذا او ار سي يعني ممكن نكتبوا على هاد الشكل ار هي هادي سي او او ار بريم افيك ار بريم خاصها تكون ضروري ديفيرونت ا اش، يعني هاد الار بريم هادي خاصها تكون ضروري ديفيرونت ا اش، يعني ما خاصهاش تكون هنايا ادي اش، ضروري خاصها تحتوي على كربون. هذاك الشيء اللي درت لكم هنا كربون، يعني خاص تكون هنايا ضروري فيها واحد الكربون. الا كانت اش هنايا، الا كانت اش اش غيولي هذا اسيد صافي، لان الجروبمون كاركتيرستيك ديال لي زاسيد هو ار سي. عندنا الفورمول ديال لي زاسيد ار سي او او اش، يعني هذه باش يكون عندنا هذا ايستر خاص هذه تكون ضروري ار بريم ديفيرونت ا اش. Nomenclature. Donc le nom des esters se compose de deux parties. La première partie se dérive du nom de l'acide carboxylique correspondant en remplaçant la terminaison wick par watt. Donc la deuxième partie, finalement la première partie في l'acide هذه la première partie. عقلوا على الله يرضي عليكم، هذه هي la première partie في ولا deuxième partie هي هذه. la deuxième partie هي هذه صافي، يعني عندنا لي زوكسيجين كيبقاو الوسط. هذه هي لا بروميير بارتي وهذه هي لا دوزيام بارتي. هاد لا بروميير بارتي كتشتق من الاسم ديال لاسيد، وهاد لا دوزيام بارتي حنا غادي نشوفوها. دونك هنايا كنعوضو ويك ب وات. دونك هنا لا دوزيام بارتي اي لو نو دي راديكال الكيل ار بريم ليي ا لاتوم دوكسيجين. دونك هذا عبارة عن راديكال الكيلي، يعني ممكن يعني كنعوضوا الاسم ديال لاشين مثلا ديال الالكان كوريسبون مثلا بروبان كنديروا بروبيل، كنعوضوا ان بإيل في النومونكلاتور ديال لي زالكيل. دونك هنا غادي نشوفوا اكزامبل ديال النومونكلاتور. دونك خذوا مثلا هاد ليكزامبل، ناخذوا هاد ليكزامبل. دونك عندنا هاد ليستير، هذا عندنا سي اش 3 سي. غادي نكتب لكم على هاد لا فورم باش يبان لكم. هذا ناخذ ورقه، غادي ناخذ واحد الورقه هنا. دونك عندنا سي اش 3 سي او. دونك هاد لا موليكول اللي كتبت لكم انا هنا، انا غادي نحاول نمثلها لكم هنا باش تبقى تجيكم بسيطه. هادي دونك هاد الكتابه هادي غنحاولوا نكتبوها على هاد الشكل باش تبان لكم بسيطه، باش تبان لكم مزيان. H2 CH2 CH3. دونك هاد الكتابه راهي هاد الكتابه صافي. دونك اول حاجه باش كنبداو بالاسم ديال هذا، لانه كيشتق من اسيد بالاسم ديال هذه. هاد كنديروا النو ديال هذا صافي. دونك الاسم هذا شحال فيه من كربون؟ هذا لاسيد ماذا؟ اسيد ايثانويك. كنحيدو اسيد، داكوغ، كنحيدو لاسيد وكنعوضو ويك بوات. ويك بوات كتكون الا كان عندنا لاسيد اسيد ايثانويك. دونك عندنا لاسيد ايثانويك هو هذا، هذا هو لاسيد ايثانويك. دونك كما كتشوفوا هنا عندنا سي اش 3 سي هي هذه، عندنا دوبل ليزون اكسجين، عندنا ليزون، عندنا اكسجين. دونك عندنا هاد لا بارتي هاد لا بارتي هذه كتشتق لنا من لاسيد ايثانويك. حنا في التسميه ديال ليستر ما غنديروش لاسيد ايثانويك،
اشنو غنديرو؟ غادي نشوفو غير من كيتشتق لينا، كيتشتق لنا من لاسيد ايثانويك، غنديرو ايثانوات، ايثانوات، يعني كنسميو هذا هو الاول، هذا هي لابارتي الاولى اللي كتشتق من لينا من الاسيد، عاد كنتبعوها الاسم ديال هذا ايثانوات دو. شحال فيه من كربون؟ اذا فيه 3. دونك لا، عندكم في ليكزامبل في الكور عندنا هنايا 4، عندنا نسيت هنايا واحد CH2، هنايا CH3. دونك شحال عندنا من كربون؟ عندنا 1 2 3 4. دونك دو بيتول، يعني اللي كيشتق من البيتان، يعني شحال فيه من كربون؟ فيه 4، يعني ايثانوات دو بيتيل. مزيان. اذا الاسم ديال هذا غادي نكتبو لكم هنا، دونك ايثانوات ايثانوات دو بيتيل. ليكزامبل اخر، لاسيد البارتي اللي كتشتق من لاسيد هي هذه، صافي عقلوا عليها. اذا هذه هي لابارتي الاولى، دونك هذه هي لابارتي الاولى وهذه لابارتي الثانيه. دونك كنسميوها عادي، كنيميغوطيو فين هو اول كربون، كنسميو هاد لابارتي هي الاولى عادي، عاد كنسميو لابارتي الثانيه. دونك الكربون رقم 1، رقم 2، رقم 3. علاش رقمنا؟ حيت كاينين دي غاميفيكاسيون، خصنا نسميو لي غاميفيكاسيون هما الاولين، صافي. عندنا دو غاميفيكاسيون هنايا، اذا في لو نو غادي نبداو بلي غاميفيكاسيون هما الاولين نسميوهم. عندنا 2,2، عندنا ميتيل يعني ديميتيل ماذا؟ ديميتيل. شحال عندنا لاشين؟ 1 2 3، يعني بروبانوات، لان كتشتق من البروبان، يعني بروبانوات. عاد نسميو هذا بروبانوات دو، هذا شحال في كربون 1، يعني كيتشتق من الميثان، يعني ميتيل جذر الكيل دو ميتيل. الاسم هو هذا دو. علاش كنعاودو دو؟ لان هذا الغاديكال مرتبط برقم 2 وهذا مرتبط برقم 2. ودي اش كتعني دي؟ لان هذا عنده نفس الاسم ديال هذا، في العوض ما نبقاو نكتبو ميتيل كنكتبو دي. signification qu'on a deux radicales qui portent le même nom, c'est le méthyle, d'accord. Donc diméthyl propanoate de méthyle هذا هو هذا، d'accord. دونك غادي نشوفو autre exemple هنايا. هاد ليكزامبل عندنا CH3 CH3 دونك الا بغينا نسميو هذا المركب كنسميو هذا هو الاول. دونك هذا شحال فيه من كربون؟ 2، كيشتق من لاسيد ايثانويك، يعني هو الاول. نحط الاسم ديالو وهذا الاول، يعني اشنو الاسم ديالو؟ ايثانوات. اذا الاسم هو ايثانوات. ايثانوات. عاد كنسميو هاد لاشين هادي شحال اطول سلسله هنايا؟ اطول سلسله شحال فيها من كربون؟ فيها 2. ما يمكنش نجيو من هنايا ونمشيو هكا، لان هذا هو اللي غادي ننطلقوا منه، هو رقم 1. دونك ها 1 ها 2، وعندنا واحد الغاديكال اللي هو هذا، صافي. غاديكال مرتبط بالكربون رقم 1. دونك كنسميو دائما الفروع هما الاولين قبل ما نحطو لاشين برينسيبال، داكوغ. يعني ايثانوات دو، نكتب لكم هنا بالاسود، دو 1، لان هذا مرتبط بالكربون رقم 1. دونك 1 ميتيل ماذا؟ ميتيل. الاسم ديال هذا هو الايتيل، لانه فيه 2 كربون ايتيل، داكوغ. دونك ايثانوات دو 1 ميتيل ايتيل. تري بيان.